المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، صلاة وسلاما على الحبيب المصطفى صلوات ربي السلام عليه. أما بعد أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يوفقنا وإياكم للعمل بالباقيات الصالحات، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أحبة الكرام، كلمات مختصرة ولا أطيل عليكم، فليست المحاضرة بمسماها، وإنما هي كلمة بعد صلاة العشاء مختصرة بإذن الله عز وجل. أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا وإياكم بما نسمع وبما نقول، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أحبة الكرام، اسم الله عز وجل الودود، ونحن متعبدون بأسماء الله سبحانه وتعالى. يقول ربكم جل وعلا في نهاية سورة الإسراء: قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. فإذا قلت الرحمن قل ارحمني يا رحمن، الرحيم ارحمني يا رحيم، العليم علمني يا عليم، وهكذا. فما معنى الودود؟ وهذا الاسم لم يذكر في القرآن إلا مرتين، كما في عنوان الكلمة في سورة هود: إن ربي رحيم ودود. وفي سورة البروج يقول ربكم جل وعلا: وهو الغفور الودود. هذا الاسم كبقية الأسماء له قيمة عظيمة، ولكن معانيه جليلة وعظيمة كذلك. فكلما اتصف الشيء بالله سبحانه وتعالى أصبح عظيما، وإذا على الشيء أحاط به قدره كما يقال. سأقف معكم 3 وقفات مختصرة في اسم الله عز وجل الودود. الوقفة الأولى أحبة الكرام، الله عز وجل مظاهره في وده لعباده كثيرة لا تعد ولا تحصى، ولكن من ضمنها مضاعفة الأجور العظيمة على الأعمال اليسيرة. عمل بسيط جدا تعمله تجازى به. الذي يعمل الطاعة يجازى إيش؟ بخير منها، خلاص، ونزد له فيها حسنا. ومن يعمل السيئة لا يجازى إلا مثلها وهم لا يظلمون. انظروا الفضل العظيم. ما تعامل كما تعامل في الطاعة بالمضاعفة. تعمل الطاعة تجازى ب10 إلى 700 ضعف إلى ما يشاء الله سبحانه وتعالى، وتعمل المعصية تجازى بمعصية واحدة. أليس هذا فضل؟ أليس هذا تودد من الله عز وجل لك؟ انظروا كيف يتودد الله عز وجل إلى عباده. معنى الودود هو الذي يتحبب إلى عباده بالأعمال التي تقربهم إليه عز وجل. والمودة هي شدة المحبة. لا إله إلا الله. عمل بسيط، ليلة القدر ساعات بسيطة جدا تساوي كم؟ خير من 1000 شهر، أكثر من 380 سنة. الصلاة الواحدة في المسجد الحرام قرابة صلاة 55 سنة، الصلاة الواحدة ب100,000 صلاة. هناك أعمال بسيطة نعملها، أليس هذا من التودد؟ أليس هذا من مودة الله عز وجل لعباده؟ بلى. في صحيح مسلم دخلت امرأة على عائشة وكان معها طفلتين بنات صغار. من شدة الجوع دخلت بيت النبي صلى الله عليه وسلم، البيت المليء بالكرم الذي كان لا يوقد فيه أشهر، يمر الهلال والهلالين والثلاثة من شدة الجوع لا يوقد فيه نار، ومع ذلك يقصدونها الناس لأجل أخذ أمور الدنيا وما ينقصهم فيها وما يرد أحد عليه الصلاة والسلام. دخلت هذه المرأة ومعها طفلتيها إلى عائشة. قالت عائشة: فأعطيتها 3 تمرات، فاحمدوا الله على النعم التي أنتم فيها. قالت: فأعطت الطفلة الأولى تمرة، وأعطت الثانية تمرة، ثم أخذت التمرة الثالثة قسمتها بالنصف، أرادت أن تأكلها،
فإذا بالأطفال الطفلتين يرفعون أيديهم، أكلوا التمر الذي أخذوه من أمهم ويريدون زيادة، جوع، فأخذت هذه التمرة من فمها وقسمتها وأعطت هذه نصف وهذه نصف. انظروا، عمل بسيط جدا، لكن ما هي الجائزة؟ كيف تودد الله عز وجل لهذه المرأة؟ رجع النبي صلى الله عليه وسلم إلى داره، فقالت عائشة أعجبت أمنا رضي الله عنها، أعجبت بما صنعت هذه المرأة، فقصت القصة لحبيبكم عليه الصلاة والسلام، فقال عليه الصلاة والسلام: أما إن الله قد غفر لها بما صنعت، أو حجبها عن النار بما صنعت. لا إله إلا الله، عمل بسيط. ولذلك ورد في بعض الروايات وإن كان فيها ما فيها أن الله عز وجل إذا أذن لأهل الجنة أن يطلعوا على أهل النار ينادي رجل من أهل النار رجل من أهل الجنة يعرفه، يقول: يا فلان يا فلان أما تعرفني؟ يقول: من أنت؟ والله ما أعرفك. قال: أما تذكر في يوم من الأيام أتيتني وأنت عطشان فأسقيتك الماء؟ فيتذكر يقول: أي رب شفعني فيه، فيشفعه الله ويخرجه من النار. عمل بسيط. انظروا إلى تودد الله عز وجل حتى في عرصات القيامة، في يوم القيامة، حتى بعد دخول الجنة وبعد دخول النار يتودد إلى عباده. يقول ابن القيم في كتابه الماتع الفوائد، يقول: ليس العجب في أن يتودد مخلوق ضعيف إلى خالقه وسيده، لكن العجب أن الله عز وجل الخالق الذي ليس في حاجتنا يتودد إلينا، هنا العجب. فلذلك اعلموا أن الله رحيم ودود، يتودد إلى الناس مع كثرة ذنوبهم، خيره إليهم نازل وشرهم إليه صاعد، يريد أن يمن عليهم بالأعمال الصالحة حتى يتقربوا إليه وهم يغفلون عن الطاعات ويبتعدون عنه، ومع ذلك لا زال يتودد إليهم ويصبر عليهم ويحلم عليهم ويسترهم. إله عجيب الودود سبحانه وتعالى. وكما ورد في الحديث: لو أنكم أو لو يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا للقيتك بقرابها إيش؟ أليس هذا تودد لعبده؟ بلى. أحبة الكرام، الوقفة الثانية ولا أطيل عليكم. كل إنسان منا يتمنى أن يكون له منزلة حسنة عند الله عز وجل، ليس ذلك فقط بل حتى عند الناس. يقول الله عز وجل في سورة الشعراء على لسان نبي الله إبراهيم ولم ينكر عليه سبحانه وتعالى، قال: واجعل لي لسان صدق فين؟ في الأولين. فين؟ قال: في الآخرين. يبغى الذكر الحسن، خلي الناس يمدحوني، خلي الناس يذكروني بخير، ما في مشكلة. بل أتى كما ورد في سنن ابن ماجه في حديث سهل بن سعد أن رجلا دخل على النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا رسول الله دلني على عمل إن عملته أحبني الله وأحبني من؟ أحبني من كمان؟ أحبني الناس. هل أنكر عليه الصلاة والسلام؟ لا، وإنما قال له عليه الصلاة والسلام: ازهد في الدنيا يحبك من؟ لا، ازهد في الدنيا يحبك من؟ يحبك الله. وازهد فيما عند الناس يحبك ايش؟ يحبك الناس. دله عليه الصلاة والسلام. بل في صحيح مسلم من حديث أنس رضي الله عنه أبو هريرة أتى إلى النبي عليه الصلاة والسلام قال: يا رسول الله أدعو الله أن يحببني وأمي إلى عبادك المؤمنين، ويحبب إلى عباد الله المؤمنين، ويحبب عباد الله المؤمنين في أنا وأمي. رفع عليه الصلاة والسلام ولم ينكر عليه صلى الله عليه وسلم، رفع يديه قال: اللهم حبب عبيدك هذا وأمه إلى عبادك المؤمنين، وحبب عبادك المؤمنين إليه وأمه. يعلق بعد ذلك أبو هريرة يقول: فوالله ما سمع بي مؤمن رآني أو لم يراني إلا أحبني أنا وأمي، من دعوة حبيبكم صلى الله عليه وسلم. من أعظم الأسباب الجالبة لمحبة الله سبحانه وتعالى الذي يتودد إليك في عملها هي الأعمال الصالحة. أعطيكم الدليل، ارجعوا للصفحة الأخيرة في سورة مريم
قبل الآيتين الأخيرة: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن إيش؟ ودا، من المودة والمحبة. رأيتم كيف اسم الودود عظيم؟ يجعل لك ود بالأعمال الصالحة. ومن أعظم الأعمال الصالحة قبل أن ننتقل للنقطة الثالثة وأختم، عمل عظيم جدا يحبه الله سبحانه وتعالى، وما تقربنا إلى الله سبحانه وتعالى بمثل هذا العمل. إيش هو؟ أحد يعرفه؟ كلام الله سبحانه وتعالى. جزاك الله خير. كلام الله. أعطيكم الدليل. أحد كتاب الوحي أبي بن كعب رضي الله عنه وأرضاه، أحد كتاب الوحي، وكان دائما مشغول بالقرآن، يحفظ القرآن ويكتب عن النبي صلى الله عليه وسلم القرآن ويسجله عنده، حتى عندما جمع المصحف أخذت الصحف التي كانت عند أبي، فناداه النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وهذا الحديث صحيح. قال: يا أبي، إن الله أمرني أن أقرأ عليك، هذا في مسلم، قال: إن الله أمرني أن أقرأ عليك سورة البينة. وفي رواية: لم يكن الذين كفروا، بداية سورة البينة. قفوا قليلا قبل أن نكمل الحديث. تخيل ببعض أعمالك الصالحة التي يحبك بسببها الناس، وقد أحبك الله، كما في الحديث الصحيح إن الله إذا في صحيح مسلم إن الله إذا أحب عبدا نادى جبريل: يا جبريل إني أحب فلانا فأحبه. فينادي جبريل في أهل السماوات الملائكة الكرام يقول: إن الله عز وجل يحب فلانا فأحبوه، فيوضع له القبول فين؟ في الأرض. ولذلك ورد عند القرطبي وغيره والطبري مقولة عن عثمان رضي الله عنه وأرضاه، أو كما ورد عن عثمان، أن الإنسان إذا عمل عملا صالحا أو طالحا ألبسه الله لبوس ذلك العمل، فإن أطعت الله عز وجل خلف 70 باب مغلق لأظهر الله عز وجل حبك في قلوب البشر، وإن عصيت الله عز وجل خلف 70 باب مغلق لأظهر الله بغضك في قلوب البشر. الأعمال الصالحة توددك إلى الله عز وجل وتقربك إلى الله، وهو المتفضل المتودد عليك بهذه الأعمال حتى تتقرب إليه ويحبك. إله عظيم. تخيل أن الله عز وجل يناديك باسمك، يقول فلان، ويرسل لك رسوله صلى الله عليه وسلم، أشرف من وطئ السماء والأرض عليه الصلاة والسلام، كما قال أحمد شوقي: لما خطرت بهم التفوا بسيدهم كالشهب بالبدر أو كالجند بالعلم، وقيل كل نبي عند رتبته ويا محمد هذا العرش فاستلمي عليه الصلاة والسلام. أبي وصل لدرجة خلاص هيجان داخلي، عاطفة تفجرت، دموع تنهار. يا رسول الله سماني ربي؟ قال: بلغ أبي، اقرأ على أبي. قال: نعم سماك. يقول الرواة: فبكى، وكان يمسح دموعه رضي الله عنه، وبعدما انتهى قرأها عليه النبي صلى الله عليه وسلم. أي شرف هذا! لكن ارجع إيش كان يسوي؟ كان يسوي حاجة واحدة، هو اهتمامه بكتاب الله سبحانه وتعالى. إذن الأعمال الصالحة لها دور في الود أكثر من الأعمال الصالحة. لا يزال عبدي يتقرب إلي حتى أحبه، إلى آخر الحديث. وكذلك الصحابي، وهذا الحديث في البخاري بل متفق عليه، عن عائشة رضي الله عنها وأمنا رضي الله عنها وأرضاها، عندما أرسل النبي صلى الله عليه وسلم سرية وجعل عليهم رجل، فكان إذا صلى قرأ بعد الفاتحة في الصلاة الجهرية ماذا؟ قل هو الله أحد. فتضاقوا فرجعوا إلى حبيبكم عليه الصلاة والسلام، قالوا: يا رسول الله يصلي بنا وبعد بعد ما ينتهي من الفاتحة يقرأ قل هو الله أحد. قال: سلوه لما يفعل ذلك. فعندما رجعوا إليه قال: إن فيها صفة الرحمن وأنا أحبها. فأخبروا النبي عليه الصلاة والسلام فقال: ماذا؟ قال: أخبروه أن الله عز وجل أحبه بحبها إياه، أو بما
إن الله عز وجل أحبه لأنه أحبها، وقربه الله عز وجل إليه وذكره في سنة نبيه عليه الصلاة والسلام. شرف عظيم بالأعمال الصالحة، فأحب عمل إلى الله عز وجل تتقرب إليه هو كلامه سبحانه وتعالى. الوقفة الثالثة والأخيرة ولا أطيل عليكم: إذا رأيت الود يأتيك من الله عز وجل ووقر في قلبك من محبة الناس ورأيت هذا الفضل وإلى آخره، يا أخي يجب أن يترتب عليه نوع من إظهار هذا الود في داخلك، ألا وهو تبليغه لعباد الله سبحانه وتعالى. كيف؟ كان عليه الصلاة والسلام تأخذ بيده الجارية والأرملة ولا يتكلم عليه الصلاة والسلام، يسكت، وتطوف به المدينة كما ورد في حديث النبي عليه الصلاة والسلام في سنن النسائي من حديث عبد الله بن أوفى، يقول: كانت المرأة والأرملة، الجارية والأرملة، تأخذ بيد حبيبكم عليه الصلاة والسلام وتطوف به سكك المدينة حتى يقضي حاجته ثم يعود صلى الله عليه وسلم. قال: أنا فلان، أنا الرسول، أنا المشغول، ماني لا. لذلك مهما على منصبك تودد إلى الناس بقضاء حوائجهم حتى يحبك الله سبحانه وتعالى، وهذا من آثار اسم الودود. الودود يعطيك فرص، يعطيك مساحات شاسعة. أختم لكم بأمرين: الأمر الأول قصة أصحاب الأخدود، والأمر الثاني من أعظم الود متى يكون. قصة أصحاب الأخدود: حفروا لهم حفر، قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بمن؟ بالكافرين، بالمؤمنين. إذن ذنبهم إيش؟ أنهم قتلوا. ذنبهم حاجة واحدة، أنهم مؤمنين، صح؟ انظر ماذا قال الله عز وجل: إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات. يا أخوان، قتلوهم وحرقوهم ولم يبقوا منهم أحد، والأطفال مع النساء رموهم في هذه النار، وذنبهم حاجة واحدة، أنهم إيش؟ آمنوا بالله. قال الله عز وجل: إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم. سمعتم العذاب؟ فقط قال الله عز وجل: ولهم عذاب الحريق زيادة. طيب وين الود يا الله في هذه الآية؟ ثم تذكر بعده هو الغفور الودود. وين الود في هذه الآية؟ أحد يعرف؟ أحد يعرف؟ ارجع، أحسنت، جزاك الله خير وفتح الله عليك. قال الله عز وجل: إن الذين فتنوا المؤمنين حرقوهم وقتلوهم وهم كفار أصلا. قال الله عز وجل: ثم لم يتوبوا. أليس هذا تودد لهم؟ يا أخواني شيء عجيب، سبحان الله. والله الله يكرمكم لو واحد سرق حذاءك كرمك الله من عند الباب، اللهم جمد الدماء في عروق، اللهم عليك به، اللهم انتقم. سبحان الله عز وجل يهلكون عباده أمامه، وهو على نصرهم إذا يشاء قدير سبحانه وتعالى. لكن هذا قدرهم، ولهم منزلة في الجنة لن يصلونها إلا بهذا الابتلاء. ويتودد إلى الكافرين: توبوا ولكم الجنة، لكم المغفرة. ثم لم يتوبوا. شوف كيف التودد. لذلك إذا انعكس التودد على نفسك سينعكس على الآخرين. عمر رضي الله عنه على شدته وقوته، ورد في بعض قصصه أنه مر على الناس في عام الرمادة، كان يفرش السفر في المدينة، وكان من شدة الجوع دائما يسأل عن أطفال المسلمين، ما يهتم بالأطفال، أكلوا ناموا شربوا. فمن شدة الإعياء سأل أسلم، قال: يا أسلم أتنام الليل؟ يا أسلم تنام الليل؟ قال: نعم يا أمير المؤمنين أنام. وعام الرمادة مر على الناس حتى اسود وجه عمر رضي الله عنه. قال: والله يا أسلم منذ 3 ما نمت. فقد جعل الله في رقبتي الشيخ الكبير والمرأة المسكينة والطفل الرضيع. كان يفرش السفر في المدينة ويمر على الناس وهم يأكلون، فوجد رجل يأكل بالشمال. وقد أخبر حبيبكم عليه الصلاة والسلام قال: لا يأكلن أحدكم بشماله ولا يشربن بها فإن الشيطان يأكل بشماله ويشرب بها. فضربه عمر بالدرة، قال: كل بيمينك. فرفع الرجل يده هكذا كشف عنها، قال: يا عمر أتضربني وقد شلت مع النبي صلى الله عليه وسلم في معركة بدر؟
يعني أصيبت في معركة بدر، تضربني يا عمر وأنا ما أستطيع أكل فيها. فانهار عمر وجلس بجانبه وأخذ يقبل رأسه ويتأسف منه ويعتذر، يقول: من يقوم عليك؟ من يقضي لك حوائجك؟ من يساعدك؟ من يغسل لك؟ من يطعمك؟ وكان يؤكله رضي الله عنه وأرضاه. إيش هذا الود العجيب انعكس عليه من كثر أعماله الصالحة مع الله عز وجل. ختاما، أعظم الود هو عندما يسترك الله سبحانه وتعالى في الدنيا والآخرة. يأتي بك الله عز وجل يوم القيامة ويقررك بالذنوب والمعاصي: يا عبدي تذكر ذنب كذا وكذا؟ فيقول: نعم يا رب أذكر. يأتيك بالصغائر: تذكر يوم تأخرت عن الصلاة؟ تذكر يوم فعلت كذا؟ تذكر؟ نعم يا رب أذكر. وهو خائف من أمور كبار، يقول: قد غفرتها لك. فيبدأ سبحان الله الإنسان يطمع: يا رب لي ذنوب كبار. قال: يا عبدي، من ود الله لك ما يذكرها لك، ما يقول إنك زنيت، ما يقول إنك نظرت لحرام، ما يقول إنك فعلت كذا وكذا، ما يقول. يقول: يا عبدي سترتها عليك فين؟ في الدنيا. وها أنا اليوم أسترها عليك. أسأل الله عز وجل أن يجعلكم ممن ستره في الدنيا والآخرة، وأسأله سبحانه وتعالى أن يرينا وده في الدنيا والآخرة، وأسأله عز وجل أن كما قرن الغفور الودود أن يغفر لنا وأن يستر هذه الذنوب، فمن وده في الذنوب أنه يسترها عليك ويبدل سيئاتك حسنات ويمحو عنك السوء. أسأله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من أهل الجنة، وأن ينصر جندنا المرابطين على الحدود، وأن يحفظ هذه البلاد وأهلها. أسأله سبحانه وتعالى أن يكفينا وإياكم شر الأشرار وشر الفجار، شر طوارق الليل والنهار إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. صلى الله وسلم على حبيبنا محمد.